Lauren's YouTube channel and you have to subscribe her. She makes awesome videos. مرحبا. تخيل انك رحت على قبيلة نائية واكتشفت من الكلام معهم انه عندهم حاسة اسمها حاسة الوورافس. سألتهم شو هي حاسة الوورافس؟ حكوا لك ما بتعرف الوورافس؟ كيف؟ ولا كيف بتزاد خس؟ استغربت اكثر لانك مش فاهم اشي، فحاول واحد منهم يشرح لك اكثر. بتزدخس يعني لما تحاول تورافس كل الكوستفاهات زي الهاخ والكختيلة. يا ما بتعرف؟ كيف ما بتعرف؟ عمرك ما ورافستهم؟ What is that? كيف يعني ما بتعرف؟ كيف؟ اطلع برا. او مثلا لما تكون مع اصحابك تورفسوا الخسبوتبة هيك، يعني بتصير الامور لحالها هيك مع الانسجام. مش فاهم علي؟ كيف يعني ما بتوارف؟ راح تطلع من القرية وانت مش فاهم اشي، وما راح يكون عندك اي احساس بالنقص لانه ما عندك حاسة الوراث، لانه اصلا ما عندك اي ادراك بمعاني كل الكلمات اللي حكوها. هذا اللي بصير لما تحاول تشرح حاسة البصر لشخص مولود كفيف، لانه ما بقدر يدرك معنى البصر ولا الرؤية ولا الاشياء ولا الالوان ولا المسافات. نفس الاشي لما بيحاول كفيف يشرح لك عدم وجود حاسة بصر وعدم ادراك معنى النظر والالوان، كيف بيكون الحياة شكلها. حط ايدك في صندوق، شو شايف بايدك؟ مش اسود، ايدك ما بتشوف اشي اصلا. بدك مي؟ حط ايدك في صندوق، شو شايف؟ ولا اشي، ولا حتى اسود، ايدك ما بتشوف اشي اصلا. نفس الشيء عن الكفيف. المشكلة بالموضوع انه ادراكنا كله ناتج عن دماغنا، يعني هو اللي بيحدد ايش هو واقعنا. هذا الاشي بذكرني بحالة غريبة بعلم الاعصاب اسمها متلازمة انتون او انتون سيندروم. شو يعني؟ بعد حادثة او حالة مرضية معينة بفقد المريض البصر، ببطل يشوف، بس لسبب ما الدماغ ما بقدر يدرك او يحلل هاي المعلومة انه هو مش شايف. فلما تيجي تسأل المريض بيحكي لك انا شايف، وبصير ألف لك ايش شايف قدامه، لانه الجزء المسؤول عن تحليل الصورة اللي جاي من العين مضروب، فهو ما عم بيقدر يعرف انه ما عم بيشوف ولا عم بيشوف ولا عم بيعرف شو اللي عم بيصير بهذا الجزء بالذات. فبيجي الجزء المسؤول عن اللغة بيألف جواب عشان يكون الواقع منطقي وقابل للتصديق. هذا الاشي اللي شاطر في الدماغ، يألف قصص that makes sense وانه كل اشي تمام. المريض وقتها فعليا ما بيكون مدرك انه كفيف، الدماغ لسه مش مستوعب اللي صار. بتضل هاي الحالة لأيام لبين ما يبلش المريض يدرك انه عم بخبط بالاشياء وانه عن جد مش شايف اشي. تخيل انه حدث حقيقي جوهري هالقد يصير بالواقع وانت مش مدركه. في كتير حالات غريبة بعلم الأعصاب بتذكرنا إنه إحنا فعلياً ما إلنا غير دماغنا، ما إلنا غير هاي الكومة من الخلايا العصبية اللي بتحدد كل إشي فينا، بتحدد إدراكنا، اللي بحدد إحنا مين وكيف شايفين الواقع وإيش عم يصير حوالينا. استمتعت كتير بمقابلتي مع أحمد، صديقي أحمد شخص كفيف من الولادة، وتناقشنا مع بعض بأشياء بتحبوا تعرفوها من وجهة نظر شخص كفيف. فإذا بتحبوا تشوفوا الفيديو موجود الرابط بالديسكربشن. استمتعت كتير بمقابلتي مع أحمد واكتشفت كتير أشياء ما كنت فهمتها قبل. اكتشفت اني مش راح اقدر اشوف الدنيا من عيونه، وانه مهما حاولنا انا وكفيف نوقف على نفس الصفحة باختبار الواقع مش راح نقدر. وبعد ما راح احمد قعدت فترة صافني مع حالي، وبتذكر لما سألته بفضل يشوف ولا لا، قال لي لا انا هيك مرتاح. كيف يعني مرتاح؟ بعدين تذكرت شغلة، احيانا بيقولوا انه الجهل نعمة. هون بيجي سؤال حابة اعرف رايكم فيه، والاشي اللي انا كمان بفكر فيه وبحتار، هل كان احسن لاحمد انه يكون كفيف من الولادة، ولا كان حيكون احسن لو فقد بصره خلال حياته؟ يعني قعد له مثلا 20 سنة ويشوف وبعديها فقد البصر، مين أحسن بالنسبة لكم؟ هذا النقاش بذكرني بحالة قرأتها بكتاب اسمه The Man Who Mistook His Wife for a Hat، الرجل اللي ظن أن زوجته قبعة. الكاتب عالم أعصاب وبيحكي عن حالة مرة بالستينات أو السبعينات القرن الماضي. هاي المرة تعرضت لحادث وفقدت بصرها، أجوا يعملوا لها الفحوصات ويسألوها الأسئلة الروتينية. اكتشفوا إشي كتير غريب، اكتشفوا إنه مع إنه هي فقدت البصر جديد وقبل هيك عاشت سنين وهي تشوف عادي، أجوبتها بدل على إنها ما بتعرف إنها كفيفة، وهم قاعدين يشرحوا لها إنه أنت كنت تشوفي وهي مش فاهمة شو اللي عم بيصير. بعدين لقوا إنه مخها مش متذكر إشي له علاقة بالبصر، كل الذاكرة البصرية راحت مع الحادث، يعني كأنه عمرها ما شافت إشي. وعشان هيك هي ما بتعرف أصلاً إنها صارت كفيفة، لأنه ببساطة مخها فيش في أي بيانات قديمة عشان يعمل مقارنة بين الوضعين، الوضع القديم والوضع الجديد. الزبدة بديش أرجع أسمع الكتاب عشان أعرف إيش اسم المرأة، لنفترض إنه اسمها ماري. هل ماري أسعد كشخص وهي هيك مش متذكرة أصلاً شو يعني بصر؟ يمكن هلأ صار أسهل عليها إنها تتعامل مع الوضع الجديد لأنه مخها ما بحس بنقص ولا بترحم على الأيام الخوالي اللي كانت مليانة صور وأشكال وألوان. بالنسبة لمخها هيك الوضع هيك من البداية،
وخلاص فيش مشاكل نفسية ولا تعامل مع الإحساس بالنقص ولا صدمات ولا إشي. يمكن جد يكون أحسن إلها إنها نسرة البصر كله. يمكن المقارنة بين وضعين مختلفين بحياتك هو اللي بيجيب لك الإحباط والحزن على الأشياء اللي راحت. بس من ناحية تانية ماري كمان خسرت كتير، يعني أنت عم تحكي عن سنوات من الخبرة والذكريات وتحليل المواقف وإدراك للواقع. هاي التجربة والخبرة الطويلة كلها اللي عاشتها وهي عم بتشوف كونت شخصيتها، معرفتها، والقصة اللي بتحكيها لحالها عن حالها هي مين. كل هذا راح، يعني ماري فقدت جزء من نفسها. أو ممكن تطلع عليها من ناحية ثانية، إيش فائدة هاي الذكريات كلها والتجارب البصرية إذا هلأ في حياة ماري اليوم هاي الأشياء عم تعملها مشاكل نفسية وصعوبات وحياة تعيسة مقارنة بلو إنها جد ما عم تتذكر إشي. لنفرض انه انت فقدت البصر وقالوا لك بيعطوك حبة تنسيك انه انت كنت تشوف اصلا، بتعيش سعيد بوضعك الجديد بعيدا عن معاناة المقارنة. هل المعاناة مهمة ولازم نعيشها وهي اللي بتكون جزء من شخصيتنا؟ واحسن اني اعيش مع حقيقة اني كنت اشوف زمان وهلأ فقدت اشي وبدي اتعامل مع هذا الموضوع طول عمري. او لا والله انا بنسى اني كنت اشوف وبعيش مبسوطة مغيبة، مش داري شو اللي عم يصير حوالي والله اللي صار معي، بستمتع بحياتي وبعيشها بسلام بعيدا عن عبء الإدراك والمعرفة. إيش بتختاروا؟ اكتبوا لي آرائكم بالتعليقات، وإذا في أي موضوع بتحبوا إني أحكي عنه أو تعرفوا عنه اكتبوه كمان، وإذا مش عاملين لي فولو على انستغرام اعملوا لي فولو. سلام. إذا بتحب اللي بعمله وحابب تساعدني لا تنسى تشوف حسابي على باتريون.